الصعبة مرحلة الكحة العنيفة اللي بتستمر حوالي 6 أسابيع. المرحلة الثالثة وهي مرحلة التعافي تستمر من حوالي أسابيع لشهر. طبعا كحة السعال الديكي لها تطعيمات معينة بتاخدها الأطفال حسب الجدول الصحي بتاعهم. هي مش بتمنع الإصابة لكن بتقلل الأعراض. طبعا علاجها بيكون عبارة عن مضاد حيوي لأنها عدوى بكتيرية، وبعض الأدوية الأخرى اللي بتقلل أعراض الكحة والأعراض التانية، لأن الوقاية خير من العلاج. حبيت أنبهك. سلام.